السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكملو توجور في لابارتي ديال تريسينتي. كيف ما وعدتكم الحصة اللي فات غنهضروا على لا سوليوشن ديال ليكواسيون ديفيرونسيال اللي شفنا في لابارتي 3. Alors on a établi l'équation différentielle ديال la tension UC ديال la charge Q ومن بعد ديال le courant I و après ديال la tension au bord ديال la résistance UR. متفقين؟ وهذا هو لو مونتاج كنا اوتيليزي. قلت لكم هذا هو لو مونتاج ديال الشارج. هنا بيان سور في ليطا تي تيغال ا زيرو الانتيريبتور اي اوفير. دونك ردوا البال حيت غنحتاجو هاد لانستون هذا. الوغ ليكواسيون ديفيرونسيال كنا ايطابلي هي هادي و باغ لا سويت قلت لكم راه ار سي هي لا كونستانت دو طون اللي سميناها طون. دونك الا بغينا نكتبوا ليكواسيون ديفيرونسيال ديالنا غتكون هي او اي تيغال ا طون دونك اللي هي ار سي دي يو سي على دي تي زائد يو سي. دونك هذه ليكواسيون ديفيرونسيال ديال لا طونسيون يو سي. الوغ بالنسبه لا سوليوشن ما تيكونش مطلوب منكم باش ديمونطريوها. هما تيجيو تيقول لك مثلا لا سوليوشن ديال لا طونسيون يو سي سيكري دو لا فاسون سويفونت و تيعطيك يو سي تيقول لك يو سي دو تي شنو تتساوي ا l'exponentielle moins alpha t زائد واحد لا كونستانت b. alors b c'est une constante, alpha c'est une constante و a حتى هي c'est une constante. وشنو تيقول لك هو في لا كاستيون؟ تيقول لك déterminer a b et alpha. donc la question déterminer a b et alpha. Alors bien sûr ما نمشيوش بعيد غنعتمدوا على لي تكنيك ديالنا و نيتيليزون لي بارامتر ديال لو سيركوي. الوغ تو دابور شنو تنديروا؟ تنمشيو تنعوضوا هاد لا سوليوشن تنعوضوها في ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك هنا يو سي غنعوضوها بهاد ليكسبرسيون وخصنا نمشيو نقلبوا على لا ديريفي ديال يو سي. الوغ اول حاجه غنمشي ندير هو نحسب لا ديريفي ديال يو سي بارابور او طون. متفقين؟ الوغ تساوي دونك لا ديريفي ديال هاد لو تيرم اللي هو لا ديريفي بارابور او طون ديال ا ليكسبونونسيال موال لامدا الفا تي. متفقين؟ زائد لا ديريفي بارابور او طون ديال ديال بي. متفقين؟ الوغ من بعد شنو خصنا نديرو؟ هنا تو دابور بعدا بالنسبه لا ديريفي ديال بي بارابور و طون راه غتساوي زيرو. علاش؟ حيت كيف قلت لكم بي سي اون كونستانت. دونك هنا لا ديريفي غتساوي زيرو. وشنو غيبقى ليا؟ غيبقى ليا نقلب على لا ديريفي ديال ا فوا ليكسبونونسيال موان الفا تي. وهنا غنفكركم في المات. دونك نتفكروا لا ديريفي في المات. دونك الى عطيتك مثلا ليكسبونونسيال ديال ا اكس البريم ديالها شنو تيساوي البريم ديال ا اكس فوا ليكسبونونسيال ديال ا اكس. هذه في المات. وهنا لا ديريفي ديال هاد لو تيرم راه هي ا ليكسبونونسيال ا اكس. دونك هذه هي لا ديريفي بالنسبه ليكسبونونسيال. الوغ غنحتاجوها في هاد لو كا. يعني الا جيت قلت لك لا ديريفي ديال هادي تو دابور بالنسبه ل ا غنخرجها على برا ديال لا ديريفي حيت سي اون كونستانت. غتبقى ليا لا ديريفي بارابور او طون ديال ليكسبونونسيال موان الفا تي. نفس الحاجه راه لا ديريفي بحال تنقول لك البريم في المات. دونك لا ديريفي ديال هذه شنو هي؟ قلنا تتهبط هاد لو تيرم لتحت وتدير ليه لا ديريفي. دونك ا دونك هذه الا درنا ليها لا ديريفي شنو غيبقى لينا؟ غتبقى لينا موان الفا. متفقين؟ وعاد نضرب في ليكسبونونسيال نفسه. دونك موان الفا تي. راه ما مشيتش بعيد. شنو قلنا؟ لا ديريفي ديال ليكسبونونسيال تتهبط هاد لو تيرم اللي كاين في ليكسبونونسيال تدير ليه لا ديريفي وتضرب في ليكسبونونسيال نفسه. نفس الحاجه. دونك غنهبط هاد لو تيرم وندير ليه لا ديريفي راه هي موان الفا والتي غتمشي وغتبقى لينا ليكسبونونسيال موان الفا تي. متفقين؟ دونك هذه هي لا ديريفي. دونك نقدر نكتبها دون مانيير سامبل. دونك موان الفا فوا ا ليكسبونونسيال موان الفا تي. دونك هذه هي لا ديريفي ديال يو سي بارابور او طون. مازال ما ساليناش. شنو خصنا؟ خصنا نمشيو نعوضوا هاد دي يو سي نعوضوها في ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك شنو غتولي ليكواسيون ديفيرونسيال؟
دونك غتولي هي او تتساوي طو في لا ديريبي ديال يو سي اللي هي دونك موان الفا ا ليكسبونونسيال موان الفا تي. مزيان ونكمل. شنو هي يو سي؟ ها هي ليكسبرسيون ديال يو سي هي ا ليكسبونونسيال موان الفا تي بلس بي. متفقين؟ ومن بعد شنو خصنا نديرو؟ الوغ تبع معايا هنا غنديفلوبي بعدا هادي. دونك غتولي عندنا او تتساوي موان الفا طو ا ليكسبونونسيال موان الفا تي زائد ا ليكسبونونسيال موان الفا تي بلس بي. الوغ هنا تيبان لكم بهاد لو تيرم تيتعاود. دونك نقدر ندير لا فاكتوريزاسيون. دونك غتولي عندنا او تتساوي الوغ هنا الا فاكتوريزيت بهاد لو تيرم كامل غتبقى ليا واحد، وهنا الا فاكتوريزيت ب ا ليكسبونونسيال موان الفا تي غتبقى ليا موان الفا طو. دونك هادشي كامل غيتضرب ا ليكسبونونسيال موان الفا تي. واش صحيح هادشي اللي درت؟ دونك راه فاكتوريزيت غير بهاد لو تيرم اللي تيبان لكم هنا زائد بي. متفقين؟ الوغ من بعد شنو غنديرو؟ ودابا ركزوا معايا الله يرضي عليكم. دابا او سي اون كونستانت وهاد لو تيرم سي اون فاريابل دونك il varie، وهادي حتى هي سي اون كونستانت. يعني لا كونستانت نورمالمون ما يمكنش تساوي شي حاجه فاريابل. اون كونستانت تتساوي اون كونستانت، ستيلو تيساوي ستيلو، ماس تتساوي اون ماس. دونك لا كونستانت غتساوي لا كونستانت. دونك هادشي اللي غنديرو. دونك هنا دابخي ليكواسيون او غتساوي بي، حيت او سي اون كونستانت و بي حتى هي سي اون كونستانت. وهاد لو تيرم يعني هذا الا كان تيساوي هذا، هاد لو تيرم غيساوي زيرو. دونك واحد ناقص الفا تي فوا ا ليكسبونونسيال موان الفا تي غيساوي زيرو. هاد لو تيرم كامل. ودابا في الماط ملي تنقول لك مثلا ان برودوي تيساوي زيرو، هذا سي ان برودوي. اشنو غتقول لي؟ كاينين جوج حالات، يا هاد لو تيرم غيساوي زيرو يا هاد لو تيرم غيساوي زيرو، يا بجوجهم غيساويو زيرو. الوغ في هاد الحاله كاين غا تيرم واحد هو اللي تيساوي زيرو. انا نقول لكم هنا هو. دونك هاد لو تيرم ما يمكنش يساوي زيرو. علاش؟ حيت ا سي اون كونستانت ديفيرون دو زيرو، و ليكسبونونسيال سي اون فونكسيون ما تتساويش زيرو. ليكسبونونسيال ديما ستريكتومون بوزيتيف. دونك لو تيرم اللي غيبقى لينا تيساوي زيرو هو هذا. دونك 1 موان الفا طو غيساوي زيرو. متفقين؟ وإلا بغينا نخرجوا الطو او بيان الفا من هاد ليكسبرسيون شنو غتساوي؟ دونك واحد غتساوي الفا طو، يعني طو او بيان الفا غتساوي واحد على طو. متفقين؟ كوم سا غنكونوا حددنا جوج ديال لي كونستانت بي او طو او بيان الفا اون فونكسيون دي بارامتر ديال لو سيركوي. الوغ بقات لينا ا. الوغ بالنسبه ل غنرجعوا لي كونديسيون انيسيال. دونك ديما غنرجعوا لي كونديسيون انيسيال. الوغ بالنسبه لهاد لي زيتاب اللي درت راه تيتعاودوا، يعني تفهمهم المره الاولى وتعاودهم المره الثانيه والثالثه والرابعه صافي بحال تيتحفظ هادشي. دونك لي كونديسيون انيسيال الا رجعنا لو سيركوي انيسيالمون راه لو كوندونساتور اي ديشارجي ما فيه والو، فيه زيرو. دونك اون فوا تنسد لانتيريبتور في لانستون تي تيغال ا زيرو عاد تيبدا يتشارجا. يعني انيسيالمون يو سي ا لانستون تي تيغال ا زيرو تيغال ا زيرو، لا طونسيون ما كايناش حيت مازال ما سديتش لانتيريبتور. متفقين؟ ودابا رجعوا ليكسبرسيون ديال يو سي. الا عوضنا هنا ب يو سي زيرو، الا عوضنا تي بزيرو شنو غتولي عندنا؟ غتولي عندنا ا ليكسبونونسيال موان الفا فوا زيرو زائد بي. متفقين؟ وشنو غتساوي هادي؟ دونك ليكسبونونسيال ديال زيرو شنو تيساوي؟ راه هو واحد. دونك ليكسبونونسيال ديال زيرو راه هو واحد. دونك شنو غيبقى لينا هنا؟ غتبقى لينا ا بلس بي هي يو سي ا لانستون تي تيغال ا زيرو. وشنو قلنا؟ يو سي تيغال ا زيرو يعني ا بلس بي شنو غتساوي؟ ا بلس بي غتساوي زيرو. متفقين؟ دونك هذا دابخي لي كونديسيون انيسيال. يعني ا اشنو غتساوي؟ دونك ا
غتساوي موان بي غتساوي موان او حيت بي تتساوي او. متفقين؟ دونك كوم سا غنكونو حددنا هاد لي كونستانت اون فونكسيون دي بارامتر ديال لو سيستيم. الوغ من بعد تبقى لينا دونك ايطاب الاخرى اللي هي دابا تنعوضوا هاد لي كونستانت في ليكسبرسيون ديال يو سي دو تي. دونك يو سي دو تي شنو غتولي؟ دونك غتولي ا اللي هي موان او مزيان ليكسبونونسيال موان دونك الفا راه هي واحد على طو دونك غتولي تي على طو زائد بي اللي هي او. وغنقاد هاد ليكسبرسيون دونك غتولي عندي يو سي دو تي شنو غتساوي؟ دونك غتساوي ان فاكتوريزي ب او. دونك هنا شنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا واحد. وهنا شنو غتبقى ليا؟ ناقص ليكسبونونسيال موان تي على طو. دونك هذه هي ليكسبرسيون ديال يو سي اون فونكسيون دي بارامتر ديال لو سيركوي. الوغ ديما هاد لا سوليسيون راه هي اللي تتخرج ولا كيسيون اللي تيطلبوا منك هي هذه. دونك تيعطيك لا سوليسيون تيقول لك راه تكتب بهاد لا فورم وتيقول لك حدد لي ا بي و الفا. الوغ بالنسبه ل بي و الفا راه تتحددهم تتعوض ليكسبرسيون في ليكواسيون ديفيرونسيال وتتخرجهم او و الفا. بالنسبه ل ا تتخرجها من لي كونديسيون انيسيال ساشون كو في لانستون تي تيغال ا زيرو لو كوندونساتور ما كايناش لا طونسيون يو سي. تا تتفوت تي تيغال ا زيرو عاد تيبدا لو كوندونساتور يتشارجا. الوغ من بعد تنخرجوا ليكسبرسيون ديال يو سي اون فونكسيون دي بارامتر ديال لو سيستيم. من بعد غنخرجوا لا شارج و لو كورون اي دو تي و لا طونسيون يو ار. الوغ دابا باش نحددوا ليكسبرسيون ديال لا شارج كيو دو تي وديال لو كورون اي دو تي وديال يو ار لا طونسيون او بون ديال لا ريزيستانس ما غنمشيوش بعيد. دونك غنعتمدوا غير على لا سوليسيون كون ديتيرميني ديجا ديال يو سي دو تي. الوغ انا غنعاود نكتبها هنا. دونك يو سي دو تي اشنو تتساوي؟ دونك هي او واحد ناقص ليكسبونونسيال موان تي على طون. متفقين؟ وشنو تنعرفوا باللي كيو شنو تتساوي؟ دونك الا عقلتوا على ديك لا فورمول كيو ايت ايغال سي يو سي. يعني تو سامبلومون الا بغيت كيو دو تي اشنو غتساوي؟ هي سي و يو سي شنو تتساوي؟ ها هي ليكسبرسيون ديالها. دونك سي او واحد ناقص ليكسبونونسيال موان تي على طون. يعني انطلاقا من ليكسبرسيون ديال يو سي قدرنا نحددوا ليكسبرسيون ديال كيو دو تي. متفقين؟ ونيتيليزون هاد لا فورمول. الوغ من بعد بالنسبه لو كورون دونك باش نحددوا لو كورون هنا غيخصنا شويه د الوقت. الوغ تفكروا معايا ديك لا فورمول ديال اي دو تي شنو تتساوي اون فونكسيون دو يو سي هي سي دي يو سي على دي تي. دونك هاد لي فورمول راه خصكم تحفظوهم. الوغ هادي اللي غنتبازاو عليها باش نحددوا اي دو تي. الوغ غندير واحد لا سامبليفيكاسيون. دونك بالنسبه ل يو سي دو تي هي هادي. دونك غنحاول نشر هاد لو تيرم باش يجيني ساهل في لا ديريفي. دونك او ناقص او ليكسبونونسيال موان تي على طون. متفقين؟ ودابا يلاه نحسبوا لا ديريفي ديال يو سي. الوغ دي يو سي على دي تي شنو غتساوي؟ هي لا ديريفي بارابور او طون ديال او زائد لا ديريفي بارابور او طون ديال ناقص او دونك ليكسبونونسيال موان تي على طون. متفقين؟ الوغ من بعد شنو غنديرو؟ دونك بالنسبه لا ديريفي ديال او راه غتساوي زيرو. علاش؟ حيت او سيت اون كونستانت دونك مشات. وهنا بالنسبه لهاد ناقص او نقدر نخرجها على برا ديال لا ديريفي حيت سيت اون كونستانت غتولي عندنا موان او لا ديريفي دي سور دي تي ديال من؟ ديال ليكسبونونسيال موان تي على طون. دونك الا رديتو البال هاد لا ديريفي ديال هاد لو تيرم تيتعاود بزاف. الوغ راه خصنا نحفظوه ما خصش يكون عندنا مشكل فيه مازال. دونك نعاود نفكركم باللي لا ديريفي بارابور او طون ديال ليكسبونونسيال موان تي سور طون اشنو تدير؟
تدير لا ديريفي ديال هاد لو تيرم وتضرب في ليكسبونونسيال، يعني دي سور دي تي ديال من ديال ناقص تي على طون فوا ليكسبونونسيال موان تي سور طون. الوغ بالنسبه لا ديريفي ديال هذا راه غتولي هي ناقص واحد على طون، دونك ناقص واحد على طون ليكسبونونسيال موان تي سور طون. متفقين؟ الوغ غنجي غنعوض هنا، دونك غتولي عندي موان او فوا دونك لا ديريفي ديال هادي يلاه حسبناه، دونك ناقص واحد على طون ليكسبونونسيال موان تي سور طون. متفقين؟ دونك الى ديفلوبينا هادي دونك الناقص مع الناقص غيمشي، غتبقى لينا واحد على طون ليكسبونونسيال موان تي سور طون. متفقين؟ دونك هادي هي لا ديريفي ديال يو سي بارابور او طون. الوغ نحتفظوا بها، نمشيو نعوضوا دابا في بالنسبه لاي ليكسبرسيون ديال اي. الوغ دونك بالنسبه لاي دو تي شنو غتساوي؟ دونك اي دو تي قلنا هي سي، ها هي سي دي يو سي، و دي يو سي راه حسبنا فوا او على طون ليكسبونونسيال موان تي سور طون. مزيان؟ وشنو تنعرفوا بلي طو شنو تتساوي؟ طو تتساوي ار فوا سي. غنجي غنعوضها هنا، دونك شنو غتولي اي؟ دونك اي دو تي غتساوي سي فوا او على دونك طو اللي هي ار سي ليكسبونونسيال موان تي سور طون. متفقين؟ الوغ هنا الى ديفلوبينا هادي دونك سي غتمشي مع سي، دونك شنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا اي دو تي غتساوي او قسمة ار ليكسبونونسيال موان تي سور طون. متفقين؟ الوغ هادي هي ليكسبرسيون ديال اي دو تي، وكما لاحظتوا معايا راه خرجناها من يو سي دو تي. الوغ دابا تبقى لينا ار دو تي ou bien UR سهلة. دونك دابخي لا لوا دوم شنو تنعرفوا؟ UR تتساوي R فوا I. مزيان؟ دونك إلا بغينا UR دونك R غتبقى، وبالنسبة ل I راه خرجناها هي E على R ليكسبونونسيال موان تي سور طون. مزيان؟ الوغ دونك R غتمشي مع R، اشنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا UR دو تي غتساوي E ليكسبونونسيال موان تي سور طون. دونك هذه هي ليكسبرسيون ديال يو ار دو تي. الوغ بالنسبه للشارج راه هادو هما اللي يقدروا يتحطوا لكم اي دو تي يو ار كيو دو تي و يو سي. وبيان سور انطلاقا من يو سي قدرنا نخرجوا لي زيكسبرسيون ديال لي زوتر غروندور. الوغ المره الجايه ان شاء الله غنشوفوا لا كورب ديال كيو دو تي اي دو تي يو ار وديال يو سي دو تي.